دمحيت خان نيركا سخا عزم أوكا تسحن نسخا شامبل قبره دمحيت نيركا دمحيت كوين كاتب اللي عندنا كان هذا تقرأي تقاتل نوركا هذا تقرأي وكيل كات حزي دمحيت نيركا حكيدا سلام بس عندك هتقاتل نيركا حمرا تملي خامتي 10 غالي 10 غالي عتام تم حدركو عندنا تكويت مرحك كان سنت عندنا تكون نيركا فتك كوي تايكم مزدوار دول لك عندنا مزدوار سخنا من دي مزدواري إبيدنس كو كف قبل الكعي قري أنا تزاور نيركا زواري سخاي بعلها هس نبيخا هذي بطو كوين كاباب أس وين دما ودي خاص دمحيت نيركا هو حد نيركا يا دمحيت كوين كا برتقنا قاع كوين كا سنست صاحس سنست تحليت عمي حنتي يا صحلي أنا شامبر قبل كان سخالي أي مالتي ودفاي على خير كايلا خالي ناو قل لي ما تابي أنا مسمرنا نبلنا قل لي مسيح أنا من سلك حق النتي كلف لف لبلا إذن يقول لي لما سلذي زفرسق أشي أي قدسني تود هو حد كعني حرر بولو أتي الله بعرف تقول له خطريها هو حد جنرالات عقمي ولا ملكا هو حد سراوي تقرأ عقمي ولا منا عقمي ولا انتهى له تودوا سراوي تودوا سوي اللي يسوي تلي وقوي تمنعي سوي تلاي هو حد هزو تقرأ يموت يزلوا هزو تقرأ يكون مرر من زي كهدم من زي وقعنا مرر زقوركم كدم تبلصق الناس هم بقى زي أنا خبر أنا يقول أيوة سرعة الباقور كدم تبلصقنا دانيال كبرت بزا مولم تمولتي أما قالوا خوينهم ديمقراطية وسلسلة وانا حوحان ديمقراطية وسرعة مبي شامبل قبر حاضر كتتخون كنت بكاينه دمحيتي تخون حوحتي تخون تفضل يا درجي